Actuellement, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, on va traiter l'exercice de la série ديالنا, l'exercice 14. Donc اللي سبقنا كما شفنا les rapports trigonométriques ديال les angles usuels في la dernière partie ديال le cours. Donc غنخدمو en fonction de cette dernière partie غنخدمو l'exercice 14. Donc بالنسبة l'exercice 14 عندي لي لونسي هنايا قالك soit x un nombre réel de l'intervalle fermé اللي هو moins pi sur 2 pi sur 2 مزيان. Donc قال لك soit a de x est égal à 1 demi facteur de cosinus 2x plus sinus 2x le tout au carré moins 1. فاهمين؟ donc عندي هنايا l'expression ديال هاد le nombre اللي هو a. Donc la première question, calculer a de pi sur 4 et a de moins pi sur 8. Donc automatiquement on a pi sur 4. Donc à chaque fois ندير غنعوض x بشحال pi sur 4. Donc c'est سهله. Donc on a ax نعاود نكتبوها عندي هنايا باش تبقى عندي فاش اللي غنكتب c'est un demi facteur de cosinus 2x plus sinus 2x le tout au carré moins 1. مزيان. D'abord calculons a de pi sur 4. هادشي اللي عطيني في la première question. a de pi sur 4. Donc هادي a pi sur 4 on remplace x par pi sur 4. يعني فين ما نلقى le nombre x نعوضو باش ب pi sur 4. Donc a ديال pi sur 4 est égal 1 demi هنايا cosinus جوج في x يعني جوج fois pi sur 4 مزيان plus sinus 2x يعني جوج مضروبة في pi sur 4. علاش حيت عوضنا x par pi sur 4. donc هنا le tout au carré moins 1. donc غيبقى ليا غير دي كالكول ونحسب. donc c'est 1 demi هنايا cosinus جوج مضروبة في pi على 4 واخا نمشيو غير بشوية c'est 2 pi sur 4 plus sinus ديال 2 pi sur 4 ياك le tout au carré moins 1. دونك هذيك 2 pi sur 4 راه باين عندي تما عندي واحد الاختزال ديال جوج مع جوج. دونك ici cosinus كاين هنا حيت 4 هي جوج في جوج. دونك غتمشي ليا هنايا واحد جوج مع واحد جوج كاينه هنايا في الربعة. دونك شحال غتبقى ليا في الاخر هي بي على جوج. دونك بلس سينوس حتى هي بي على جوج لو تو او كاري موان 1. دونك انا هنايا غادي نجي باش خصني نكمل الحساب خاصني نكون عارف النسب المثلثيه ديال بي على جوج ولا كنا درنا حسبنا النسب الاعتياديه. دونك غنجي هنايا راه باقي عندي هنا لو طابلو فين هو بي على جوج هي هادي. دونك الكوسينوس ديال بي على جوج هو صفر والسينوس ديال بي على جوج هو واحد. دونك غادي نرجع كوسينوس بي على جوج قلنا هو صفر زائد سينوس بي على جوج هو واحد لو تو او كاري موان 1. دونك هنا غتبقى ليا سي 1 demi 0 بلس 1 سي 1 واحد او كاري ناقص واحد. وهنايا راه حنا بسطنا الحساب زدنا طولنا لي زيتاب راه باينه في الديبار. دونك واحد او كاري سي واحد ناقص واحد. دونك ايتيغالا سي 0 حيت واحد ناقص واحد هي 0 0 في واحد على جوج هي 0. الوغ a de pi sur 4 est égal à c'est 0. دابا قال لك ensuite في l'exercice هنا عندي قال لك calculer pi de pi sur 8. ها هي a de pi sur 8 moins pi sur 8. دونك غادي نجي هنايا calculons a de moins pi sur 8. Donc moins pi sur 8. Donc on a a ديال ناقص بي على 8. دونك في الاول شنو كان عندي هنايا في الاول هنايا اكس عوضتو بي سي على 4 يعني دابا غيولي عندي اكس غنعوضو بناقص بي على 8. دونك ايت ايغالا
سي ان دومي ياك فاكتور. هنا كان عندنا كوسينوس جوج اكس، يعني كوسينوس جوج مضروبة في ناقص بي على 8. مزيان. زائد سينوس ديال جوج مضروبة في ناقص بي على 8 لو تو او كاري موان 1. تري بيان. دونك ايت ايكالا هاد ان دومي غنخليه هنايا. دونك هنايا كوسينوس ديال جوج مضروب في ناقص بي على 8 هي ناقص جوج بي على 8. فاهمين؟ دونك بلوس سينوس حتى هي كذلك ناقص 2 بي سور 8 le tout au carré moins 1 est égal à c'est 1 demi cosinus. ونجي هنايا هاد الجوج هادي راه غتختزل ليا مع الجوج. علاش؟ حيت موان 2 بي سور 8 هي موان 2 بي 2 فوا 4، حيت 8 هي جوج في 4. غتشوي هاد الجوج مع الجوج شحال غتبقى ليا في الاخر؟ غتبقى ليا ناقص بي على 4. دونك هادي هي ناقص بي على 4. دونك اوتوماتيكمون هادي غتبقى ليا سي موان بي سور 4 ياك بلوس سينوس حتى هي موان بي سور 4. هنايا لو تو او كاري موان 1. تري بيان. دونك انا بالنسبه لي هنايا بالنسبه للدائره المثلثيه غتعطيها ليكم نيشان. تبع معايا الدائره المثلثيه الا مشينا لهنا الموان بي سور 4 فين هي موان بي سور 4. الوغ كوسينوس ديالها هو جذر جوج على جوج، السينوس ديالها هو ناقص جذر جوج على جوج. دونك الا بغينا هنا سوا نمشيو للدائره المثلثيه نيشان نحطوهم، سوا نخدموا بالتحويلات اللي كنا درنا. فمثلا كنا قلنا بان السينوس ديال ناقص اكس هو ناقص سينوس اكس، الكوسينوس ديال ناقص اكس هو كوسينوس ديال اكس. بالنسبه ليا تما سينوس ديال ناقص بي على 4 تساوي هي ناقص سينوس بي على 4، حيت اكس بالنسبه ليا تما هو بي على 4. وكوسينوس ديال موان بي سور 4 هو كوسينوس ديال اكس اللي هو كوسينوس بي سور 4. يعني هذه راه هي العلاقه طبقتها انايا، وهذه القاعده طبقتها. دونك سوا نمشي للسيركل تريغونوميتريك نجبدهم نيشان ونحطهم، سوا نحولهم لهادوك اللي عندي في الجدول. دونك راه بحال ما عندناش مشكل. ولكن خاصك تضبط غير القواعد وحدك، خاصك تحاول ما تغلطش. دونك ايغال حنا غنحاولوا نخدموهم بالزوايا الاعتياديه. دونك قلنا بان كوسينوس ناقص بي على 4 هو كوسينوس بي على 4، داك اللي كتبنا دابا بالاحمر. سينوس ناقص بي على 4 هو ناقص سينوس بي على 4 لو تو او كاري موان 1. مزيان. دونك ايغال 1 دومي. دونك هادو دابا وليت كنعرفهم، هادو هما اللي كنعرفهم. دونك كوسينوس بي على 4 فينا هو في الجدول. دونك كوسينوس بي على 4 هو جذر جوج على جوج، السينوس حتى هو راه جذر جوج على جوج. دونك هنايا ديريكتومون نكتب هادشي. دونك هنا سي راسين دو 2 سور 2 موان راسين دو 2 سور 2. علاش؟ حيت سينوس ديال بي سور 4 هو راسين دو 2 سور 2 لو تو او كاري موان 1 est égal à 1 demi. جذر جوج ناقص جذر جوج هذا شحال غيولي ليا؟ هو 0. دونك سي 0 au carré moins 1. نمشيو غير بشويه ليطاب باغ ايطاب. est égal à 1 demi. 0 au carré سي 0. 0 ناقص 1 هو ناقص 1. 1 على جوج مضروب في ناقص 1 هو ناقص 1 على جوج. الوغ A de moins pi sur 8 est égal à moins 1 demi. دونك بالنسبه لي ندوز لا دوزيام كيسيون اللي هنايا فيها قال لك مونطري. دونك بين مونطري كو ا اكس est égal à سينوس 2 اكس مضروب في كوسينوس 2 اكس. دونك غادي نحاول نخدم هادي. دونك خاص قال لك بينها. دونك انا باش غنبين خصني نوصل لهادي، هادي هو لاغيفي ديالي خصني نوصل ليه. دونك انا ما عنديش حل واحد سوا غنطلق من هادي اللي عاطيني في المعطيات وندير عليها شي عمليات نديفلوبيها باش نوصل لهادي. دونك ليكسبرسيون فينال اللي قال لينا هو نعاود نكتبها لكم هنايا. دونك لا دوزيام كيسيون قال لك montrer que a de x est égal à
sinus 2x fois cosinus 2x. مزيان. دونك انا كنعرف قلنا هادي عطيها ليا في لينونسي que a de x est égal à c'est 1 demi cosinus 2x plus sinus 2x ياك لو تو او كاري. هادشي اللي كان عندنا ناقص واحد. دونك مزيان. دونك انا هادي خاصني ننطلق من هادي، ننطلق منها باش نوصل لهادي نبينها. دونك اوتوماتيكمون انا هاد هادي اللي عندي هنايا ما عنديش شي حاجه غندير. شنو غنشر؟ ننشر واحد على جوج ما جاتش. شنو غندير؟ متطابقه هامه هنايا ما في شكل ما جاتش. دونك شنو غادي نحاول ندير؟ انا المتطابقه هامه اللي دويت عليها بحال اللي قلت هنايا ا او كاري ناقص بي او كاري، فاهمين؟ الثالثه. ولكن ما غنخرج في شي صعوبات. دونك انا شنو بان لي هنايا؟ انا اللي كيبان لي ان هذه عندي راها متطابقه هامه. ها هي هذه متطابقه هامه كتكتب على شكل ا زائد بي الكل أس 2 افيك هاد ا هذا هو هذا و بي هو هذا. دونك متفقين. دونك متطابقه هامه الاولى. دونك انا ونشر المتطابقه الهامه ونشوف شنو غادي يعطيني. دونك ايغالا سي 1 دومي وننشر داك المتطابقه الهامه اللي عندي لداخل. واخا شنو غتعطيني هاد المتطابقه الهامه؟ كوسينوس هي ا او كاري يعني كوسينوس كاري دو جوج اكس زائد جوج ا بي اللي هي جوج كوسينوس 2 اكس سينوس 2 اكس زائد بي أس 2 اللي هو سينوس كاري ديال جوج اكس ناقص واحد. هادشي اللي عندي. دونك هادي هي هاد المتطابقه الهامه اللي هنايا اللي هادي اللي نشرتها هنايا افيك هاد المتطابقه هامه هي نحاول نذكر بها هي ا بلس بي لو تو او كاري سي ا كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. بالنسبه لي هنايا ا راه هو كوسينوس 2 اكس و بي هو سينوس 2 اكس. متفقين. دونك نحاولوا نمسحوا هادشي اللي هنايا باش ما يخربقناش في الحساب. اوكي دونك غادي نجي نشوف هادشي نحسبو. دونك ان دومي فاكتور هادشي اللي عندي لداخل شي شويه مرون. دونك ولكن انا عارف لا تكنيك كيفاش غنخدم. شوف معايا مزيان، رد معايا مزيان البال. هادي وهادي دونك كوسينوس كاري ديال جوج اكس زائد سينوس كاري ديال جوج اكس راه هي واحد. علاش؟ حيت انا عارف القاعده شنو كتقول لك. كنقول لنا بان سينوس كاري دو اكس بلس كوسينوس كاري دو اكس سي ايغالا واحد. انا ما دوختكمش داك جوج اكس، راه هاد اكس هذا هو اللي هادشي اللي هنايا هو اللي خاصو يكون هنا. الله يجعلها تكون مثلا سينوس كاري ديال بي زائد اكس زائد كوسينوس كاري ديال بي زائد اكس راه تساوي واحد. علاش؟ حيت هذا اللي هنا خاصو يكون هو هذا اللي هنا. باغ كونطخ الا كان عندي مثلا سينوس كاري ديال اكس زائد كوسينوس كاري ديال جوج اكس راه كتخالف ليا واحد. علاش؟ حيت هذا اللي هنايا ماشي هو هذا اللي هنا، مختلفين. دونك هنايا ما تدوخكمش داك جوج اكس. دونك هذيك القاعده راه هذاك الاكس راه يقدر يكون اللي بغا. هو شنو كيقول لك؟ هذاك اللي يكون وسط هنايا الكوسينوس هو اللي خاصو يكون وسط السينوس. دونك خاصهم يكونوا بحال بحال. دونك هنايا واخا نحاولوا نقربوها اكثر. دونك كوسينوس كاري ديال 2 اكس بلس سينوس كاري ديال 2 اكس بلس 2 كوسينوس 2 اكس. انا ما درت والو، غير قربتهم وصافي على بعضياتهم. دونك كوسينوس سينوس جوج اكس نسدو هنايا موان. قلنا بان هذا فو ان ياك. دونك غادي نجيو هنايا غنعوضو بواحد. دونك سي ان دومي واحد هو عوضتو بواحد زائد جوج كوسينوس اكس عفوا 2 اكس سينوس 2 اكس ناقص واحد. دونك اوتوماتيكمون انا غنلاحظ بان هاد زائد واحد ناقص واحد غادي تمشي. دونك فينالمون غتبقى لي سي ان دومي فاكتور دو 2 سينوس
2 إكس. راه ضرب تبادلي ماشي مشكل، سواء نصدق كوسينوس 2 إكس ولا سينوس 2 إكس. دونك أنا اش غيبان لي غتمشي هاد الجوج مع هاد الجوج، وفينالمون غنلقى هو سينوس 2 إكس مضروب في كوسينوس 2 إكس. الوغ ا دو إكس شنو هو هادشي اللي وصلنا ليه في الاخر؟ وراه هو هاد المتساوية راه هي هادي اللي الفوق. منين انطلقت هنايا؟ انطلقت من ا دو إكس. دونك ا دو إكس هو اللي كيساوي لي هادشي. الوغ ا دو إكس سي ايكال سينوس فعلا سينوس 2 إكس مضروبة في كوسينوس 2 إكس. دونك انا مونطريتها. دونك بالنسبة لا كيسيون اللي موراها قال لك مونطري كو ا دو موان إكس سي ايكال موان ا دو إكس. دونك انا غنطلق من شي وحده اللي ساهله. دونك هادي باش نطلق من هادي نوصل لهادي سي ديفيسيل. دونك غنطلق من هادي اللي نقدر نحسبها ا دو موان إكس. دونك la troisième question, on veut montrer que a de moins x est égal à moins a de x. Très bien. دونك انا شنو عندي؟ قلنا دونك انا غنرجع على هادشي كامل في نظركم نتوما اللي غتبان لكم نتوما. اعطيكم واحد السؤال، يعني في نظركم واش غنخدم نقدر واش اسهل ما هو اسهل نخدم بهاد الاولانيه ولا نخدم بهذه اللي وصلت ليها؟ دونك تبع معايا. هذه راه ا اكس، هذه سي ا اكس، هذه اللي عندي هنايا راه هي ا اكس ها هي، وهذه حتى هي راه نفسها ا اكس. مونطريتها كو ا اكس راه كتساوي لي داك العدد. دونك بالنسبه لي انا اللي ساهله راه هي هذه، فاهمين؟ دونك هذه هي اللي ساهله باش نخدم بها. دونك انا هذه مونطريتها بينتها، ايوا صافي يمكن لي نخدم بها في التمرين، ما عنديش مشكل، سواء نخدم بالاولى سواء نخدم بالثاني. ولكن السهله هو اصلا علاش قال لك مونطري هذه سهله باش نخدم بها، ما نبقاش معقد الامور بالاولى. دونك انا غنخدم بهذه ما نخدمش بالاولى. دونك باش نحسب ا دو موان اكس غنخدم بالاولى. دونك هنا غادي يجي عندي اون نكتبوها بلو. دونك اون ا de x est égal à sinus 2x cosinus 2x. Alors a de moins x تبع معايا مزيان هنايا باش ما تدوخش. هنا كان عندنا x هنا موان x. دونك غادي شنو غنجي ندير؟ غنعوض x فين ما نشوف x غنعوضو بناقص x. دونك فين ما نشوف عندي هنايا x غنعوضو بناقص x. دونك هنايا ا دو موان اكس سي ايكال سينوس ديال جوج في اكس. وانا قلت اكس غنعوضو بموان اكس، موان اكس واخا كوسينوس. حنا غنمشيو غير بشويه باش ما تخربقوش. ماشي نحط نيشان هي موان دوز اكس جوج مضروبه في ناقص اكس كذلك تساوي سينوس جوج في ناقص اكس هي ناقص جوج اكس. طيب بيان كوسينوس ديال هادي حتى هي ناقص جوج اكس. مزيان دابا وصلت لهاد ليكسبرسيون. دونك انا باش غادي نزيد نديفلوبي هادشي غنعاود عاوتاني نذكر بها لان غنخدموا بها وانتم خاصكم تكونوا ديجا عارفين واش تبان لكم. انا عارف بان سينوس راه يلا ذكرت بها دابا شي شويه ان سينوس ناقص اكس. واخا نحط هنايا شوف غنحط اون جينيرال باش ما نبقاوش باش ما تدخوش ناقص اكس كتساوي هي ناقص سينوس اكس. متفقين؟ دونك بالنسبه لي هنا شنو عندي؟ سينوس ديال ناقص جوج اكس. اذا سينوس ناقص جوج اكس هي ناقص سينوس ديال اش؟ ديال جوج اكس، بحيث هاد كرونت اكس هادي راه هي جوج اكس. ها هي صافي بحال درنا شونجمون فاري. خصها تبان لكم سينوس ديال ناقص شي حاجه ماشي اكس، شي حاجه كما بغات تكون هو ناقص سينوس ديال داك الحاجه. بالنسبه للحاجه اللي عندي راه هي جوج اكس. سينوس ديال ناقص هذيك الحاجه اللي هي جوج اكس هو ناقص سينوس ديك الحاجه اللي هي جوج اكس. بالنسبه للكوسينوس ديال ناقص جوج اكس حتى هو نفس الريزونمون هو كوسينوس جوج اكس. علاش؟ حيت الكوسينوس ديال ناقص اكس هو كوسينوس اكس. بالنسبه لي انايا اكس هو جوج بتيت اكس. ها هي جوج اكس. هادشي راه مابقاوش نعاودوه كل مره، خاصكم يعني تمرنوا عليه تعرفوا كيفاش تجبدوا هاد لاستيوس. دونك شنو قلنا؟ سينوس ديال ناقص جوج اكس هو ناقص سينوس جوج اكس.
وكوسينوس ديال ناقص جوج إكس هو كوسينوس جوج إكس. إوا هادي اللي عندي هنايا شنا هي هادي؟ دونك عندي ناقص هادي راه هي أ دو إكس اللي هي هادي. ألوغ هادي هي ناقص أ إكس. ألوغ أ دو موان إكس est égal à moins A de X. أنا بينتها. دونك في السؤال الأخراني اللي بقى لينا جو بونس عندي كالكولي، غير أحسب ماشي باين، كالكولي A de X plus A de X plus P sur 4. واخا نعاودو نكتبو لا كاتخيام كيسيون هنايا. دونك نتوما راه عندكم لا سيري، تما ديرو كابتور ديكران باش تبقى عندكم لي نونسي. دونك قالك غنديرو كالكولون نحسب A de X ياك je pense عطانا plus A de X plus P sur 4. مزيان. دونك انا هاد A de X اللي غنخدم بها ما نخدمش بالاولانيه لان صافي الاولانيه سي ديباسي، غنخدم بهادي هي السهله صافي، لقيت السهله علاش نبقى نرجع للاولانيه نخدم بهادي. دونك انا شنو عندي هنايا؟ واخا نعاودو نكتبوها. اون A de X est égal à sinus ديال 2x مزيان في كوسينوس ديال 2x مزيان. الحاجه اللي بغيت نشار ليها وهي كالتالي. فمثلا هنا راه عندي A de X est égal à sinus جوج X في كوسينوس جوج X. ردوا معايا مزيان البال. A de Y شحال غتكون؟ نعوض X باش Y هو سينوس جوج Y في كوسينوس جوج Y. تري بيان. A de Y بلس 1 تساوي باش غنعوض إكس. شوف إكس الصغيرة باش غنعوضها، إكس الصغيرة غنعوض كاملة غنعوضها بإكغيك بلس 1. دونك هي سينوس ديال جوج في إكس اللي هي جوج في إكغيك بلس 1 ياك في كوسينوس. اش راه امثله كنعطيكم جوج في إكغيك بلس 1. الوغ A de X plus P sur 4 est égal à باش غنعوض بيتيت إكس هنا، هاد بيتيت إكس اللي عندي هنا باش غنعوضو بهادي كاملة، غنعوضو بإكس زائد بي سور 4. دونك هادي غتولي تساوي سينوس جوج عامل لي إكس زائد بي سور 4 مضروب في كوسينوس جوج عامل لي إكس بلس بي سور 4. دونك خاصكم تردو البال، ماشي دير ليا هنايا إكس وتزيد عليها بي الأربعة هنايا، لا. دونك هادشي اللي داخل كنعوضو كامل بهادشي اللي كاين هنايا. دونك ا اكس جوج اكس ا دو اكس بلس سور 4 جوج مضروبه في عامل، ها هي لهادي كامله. علاش؟ حيت هادي في الاول كانت عندي هي بيتيت اكس. واش مفاهمين ولا لا؟ دونك هداكشي اللي تما غتعوضوا به كامل باش ما نطيحوش في هذا المشكل. دونك نرجعوا دابا الحساب ديالنا اللي غنحسبوا. يلا دونك عندنا ا اكس راه ها هي هادي اللي عندي هنا راه ديجا دوني، دونك هادي اللي بقات لي في الحساب. AX plus A de X plus P sur 4 est égal. هي AX نعوضها AX بالقيمة ديالها سينوس ديال 2X كوسينوس ديال 2X. مزيان. شنا هي هادي؟ ها هي AX هي هادي بلس A de X plus P sur 4. شنو قلنا؟ سينوس جوج عامل لا ياش إكس بلس بي سور 4. غنعوض إكس صغيرة، هاهي إكس، هاد إكس صغيرة كاملة غنعوضها بإكس بلس بي سور 4. دونك هاهي أ دو بي بلس بي سور 4 فيما نلقى إكس غنعوضها بكاملة إكس بلس بي سور 4. ألوغ هنا سينوس هادي مزيانة في كوسينوس ديال جوج عامل إكس بلس بي سور 4. طيب بيان. دونك انا هادي اللي عندي هنايا وهادي اللي هنايا هي هادي، متفقين باش نعرفو كل حاجه علاش حطيناها. اي تيغالا
بالنسبه لي هنايا هادو الاولين اللي عندي هنايا غنخليهم. علاش؟ حيت ما عنديش كيفاش ندير، راه هي هكاك معطيه ليا، خليها اللي فين عندي نديفلوبي هو الاخر. هذا ما عندي ما نزيد نبسط فيه، هذا اللي عندي التبسيط. راه نشر داك الجوج، سينوس جوج اكس زائد جوج في بي هي جوج بي على 4 كوسينوس حتى هي نفس الشيء، 2 اكس بلس 2 بي سور 4 تساوي، باش ما نضيعوش الوقت هذا نحطوه نفسه زائد سينوس، واخا نزيدو نبسطو 2 اكس بلس بي سور 2. متقولش علاش بي سور 2، راه جوج مشات مع جوج اللي تحت تبقى بي سور 2. كوسينوس ديال 2 اكس بلس بي سور 2. دابا عندي مشكل هنايا، نعاودو نذكرو سميتو داكشي اللي دونك ايسي وصلت واحد ليطاب. دونك شنو غادي خاصني نديفلوبي هادو. دونك انا غنعاودو نرجعو لهادوك العلاقات اللي كنا درناهم ديال التحويلات. دونك بالنسبه للسينوس ديال واحد كرونت اكس بلس بي سور 2 اولا بي سور 2 بلس هنايا راه كيفاش داير الجمع. دونك بالنسبه لي هنايا راه تبادلي صافي. دونك واخا نحاولو هنايا نكتبو، نبداو ب بي سور 2 بلس اكس ولا اكس بلس بي سور 2. دونك هذا السينوس ديالها راه هو كوسينوس ديال اكس. دونك متفاهمين، بي سور 2 بلس اكس، سينوس ديال بي سور 2 بلس اكس هو كوسينوس ديال اكس. وبالنسبه للكوسينوس ديال بي سور 2 بلس اكس est égal à c moins sinus ديال اكس. باش نكونوا متفقين، دونك هاد لي غولاسيون راه ديجا عندكم. دونك بالنسبه لي انا هنايا عندي سينوس، تبع معايا مزيان، ديال بي على جوج زائد جوج اكس، هادي اللي هنا غير انا قلبتهم واحد الجمع تبادلي ما عنديش مشكل. ايتيغالا هو، شوف معايا مزيان، سينوس ديال بي سور 2 بلس واحد اكس. بالنسبه لي هاد الاكس هو هذا، هو كوسينوس اكس. دونك هذا غيكون عندي هو كوسينوس ديال اش؟ ديال جوج اكس. متفقين؟ بالنسبه للكوسينوس ديال بي على جوج زائد جوج اكس ايتيغالا هنايا تا هو نفس الشيء، كوسينوس بي على جوج بلس اكس. هنا بي على جوج بلس واحد كرونت اكس، بالنسبه لي هو جوج اكس صغيره، هو ناقص سينوس اكس. دونك غادي يكون عندي هنايا هو ناقص سينوس، بالنسبه لي هنا اكس الكبيره شنو هي؟ هي هذه، هي جوج اكس. دونك غنخدم بهذا غنبدا نعوض. دونك غادي نجي هنايا نمسح هاد العلاقات ولا القواعد اللي كتبت هنايا ديجا عندكم، ونجي هنا تساوي هادشي اللي كان عندي الفوق اللي هو سينوس جوج اكس كوسينوس جوج اكس. هنايا شنو قلنا؟ سينوس ديال جوج اكس بلس بي سور 2 سينوس ديال بي سور 2 بلس جوج اكس ولا العكس، جوج اكس بلس بي سور 2 هو كوسينوس جوج اكس. دونك زائد كوسينوس جوج اكس. ولكن بالنسبه لهاد الكوسينوس اللي عندي هنايا ها هو كوسينوس بي سور 2 بلس جوج اكس هو ناقص، دونك ناقص سينوس ديال جوج اكس. دونك بالنسبه لي هنايا غنجي غنحسب ديريكتومون. دونك ايتيغالا سينوس ديال جوج اكس كوسينوس ديال جوج اكس، كوسين جوج اكس مضروب في ناقص سينوس، دونك كتولي عندي ناقص هنايا سينوس ديال جوج اكس ضرب راه تبادلي ما عنديش مشكل، كوسينوس ديال جوج اكس. دونك فينالمون جو تروف كو هادو اعداد كيفاش دايرين اللي هما متقابلين. دونك هنايا غتعطيني سي زيرو. الوغ a de x plus a de شحال عطاونا x plus b sur 4 oui est égal à 0. السلام عليكم.